هذه تفرج العباد ساهره من بلاصة لبلاصه، وين انا ركب وجهي في وجهي من قهوة لقهوه، قلت راح شكبه. يا ودي الحكاية كلها حكاية فلوس راه، ولا رانا هربنا بيهم. ولادي فتناهم برشا. لاهين بينا في الدخلة والخرجة، هربنا بيهم فتناهم برشا، فرحنا بيهم عجبتهم برشا. انت بالرسمي ولا فوتوشوب ولا السرعة بلينا برشا؟ انا فوتوشوب دي؟ ليه صاحبي هيا لحنينا جابها ربي لينا. شنيا ذي غناية؟ ليه صاحبي 50 دينار هذيا. احلف والله. والله يا اخي هي زينت ولا عندي انا برشا ما ريتهاش؟ انت عندك برشا ما ريتهاش صح. اسمعني نمشيو نعملوا فيها فيم توا ونبرمج من بعد شنو نعملوا. ديك في كرشك انت ودي هيا ندزوا فازتنا مع الجماعة ونخرجوا نسهروها. قول انت؟ والله هاي. اسمعني لحظة برسمك خلينا مع سيلفي. هاي هاي. عايز نتصور 50 50 50 50. شكون جاي؟ يا مرحبا. ادخل ادخل. تفرج وجوه الفقر ملمومين في الدار تقول خنافس. فقراء تعود. تي شكون يحكي على الفقر؟ تي انتوما من كثر ماكم طفلين وديما تهبروا بعضكم سميكم الفقر والفرع. من الفقر والفرعنه en personne باش يستدعوكم على سهريه في اقوى بلاصة في تونس. واو. oui oui. زوز قحافة باش يخلصوا علينا سهريه، يا هاي من توا ورينا اش عندكم. يا هاي. باهي كيفاش باش نمشيو؟ كيفاش باش نمشيو؟ بالحسن هكا باش نمشيو. انا برجولية قلت لك نعملوا فايم، ما في باليش باش تطلع الحكاية هكا. اما نحب نقول لك حاجة، شوف الفازة هذه. طيب مسيو خلصني؟ معلم نقول لك حاجة برجولية. تفضل. خليني نروح توا ونرجع مرة جاية نخلص. كيفاش تصير؟ بيع عندي حل باهي، تاخذ شيكات؟ والله ما عندي. ميت عليك انا مطلوب الحاكم؟ صلي على النبي يا معلم، صلي على النبي يرحم والديك. هاي 50,000 خذها خليني نروح. 50,000 حق. السلام عليكم. عندي 50,000 هاي. انا 50,000 خذها خليني نروح. الحاكم خذ الحاكم. يا ماشي. هاي معلم مشيو. يرحم والديكم ربي يفضلنا الحكومة. هاي يا تروح direct خويا ذاك ما عادش تعاود صنعتك. فيس فيس امشي ما تخسرش وراك امشي فيس. oui توا خويا نمشيو نعطوها فايم باهي كيما نعرف انا، ومن بعد نعمل programme شباب. ريقل معاك صح. جات في وقتها. bye bye تستحقوا 50 اخرى يا الدار تعرفوها ما تنساويش. It's the one and only Eagle Double G. You know I'm mobbing with the D.R.E. Yeah. You know the West Coast is back for all you suckers. Suckers. So put something in the air.